اللي دخلوا الدار الكبيرة ضروري كيشرب اتاي. مرحبا. وقالوا لي عليك راجل زين. مرحبا. الله يحضرك الخير. مرحبا. صافي بركه. هاك. بالمفيد عرفتني انا من جاي. على رجليك. لا، جايب بالطوموبيل، جايب باكشليت. مرحبا، لا سمعنا اخبار الخير. جايب الطوموبيل، ياك لاباس؟ تسمى بغيت نتناسب معاك. وفين شفت بنتي؟ ما شفتش، قالوا لي عليك الناس راجل زين وعندك بنت تبارك الله زينه، وجيت باش نخطبها. ورانا خدام على راسي وما خصني حتى حاجه، وبخيري وبخميري. على ولد من انت؟ انا ولد مبارك بن الجازولي. هاك. راه معروف في القبيله. وفين خدام هذا ولد مبارك بن الجازولي؟ انا خدام نجار. نجار؟ ومعلم اصيان. مزيان، الله يسخر. وليدي شوف، انا ما غادي نقول لك لا اياه ولا لا، تنعاود نعيطوك. ياك اسيدي. بحال اللي تحط الملف ديالك هذا ال CV ديالك ونعاود نعيطوك ان شاء الله. حتى الخطبة راه ولات هاك، سير نعاود نعيطوك اوليدي. كيتسمى حنا بحال بغينا نديو بنت ما يهاطن. يا ما نعرف ولا. لا الا قال له حط الملف. واحد ال CV ديالك عند فم الباب، سير. هو قال لك نعطينا بنتي ولد نجار. هي ايوا لا حول، ها اش ندير ما ندير، نجوج انا بنتي لهذاك السيد وهو نجار. على اخر ايامي شحال انا نصرف عليها وفي الاخر نعطيها نجار. والله انا الا ما كان عطيت بنتي شي واحد مثلي capable اللي يصرف عليها ويصرف علينا ما نعطيوها انا بنتي. ايوا. واش راه دخل صافي كاين؟ دخلوا. السلام عليكم. السلام عليكم. ايوا وعليكم السلام. الشريف لاباس؟ اخبارك بخير؟ الله يحفظك، كلشي مزيان. كي درت؟